أصدقائي في حلقة جديدة، موعد جديد وفقرات متنوعة. هادشي كله في برنامجكم أطفالنا. برافو عليك يا فنكوش، لاباس عليك؟ لاباس، وانت كي دايره اليوم؟ لاباس يا فنكوش الحمد لله. توحشتي الأصدقاء ديالنا؟ طبيعة الحال. توحشتي الفقرات ديالنا؟ بزاف. شمن الفقرة توحشتي يا فنكوش؟ كاع الفقرات زوينين. بصح فنكوش كاع الفقرات زوينين، وتحنا اصدقائنا كنتوحشوكم بزاف وكنتسناو غير ايمتى يجي الغد ليه باش نتلاقاوكم ونضحكوا وننشطوا مجموعين. اذا اصدقائي كيف ما وليتو كتعرفوا، الفقره الاولى ديال البرنامج وهي الفقره اللي كنحطوا فيها واحد جوج ديال التصويرات وكنشوفوا الاختلافات بيناتهم، مره كيكون 5، مره كيكون 6، مره 7، على حساب. حتى اليوم غادي نشوفوا مع صديقنا فنكوش ومعكم نتوما شحال من اختلاف كاين في الصوره، ومن بعد كنسافروا مع صديقتنا سلوى اللي مازال متواجدين في نواحي مراكش وبالضبط في ويركان، وغادي نشوفوا شنو غادي يصوبوا لينا اليوم. واش كاين شي طويجين، واش كاين شي كويز داتاي؟ هادشي غادي نكتشفوه معكم في الحلقه اصدقائي. صديقتي سونيا، نعم فنكوش. وفين نسيتي فقرة الرياضي الصغير؟ بصح فنكوش نسيتها، تقدر تقدمها للاصدقاء ديالنا؟ طبيعة الحال. وما تنساوش اصدقائي فقرة الرياضي الصغير، وغادي نشوفوا مع صديقتنا سونيا شنو موجده لينا اليوم. بالفعل فنكوش، فاحنا حتى نوصلوا للفقره وغادي نشوفوا مع الاصدقاء ديالنا شنو موجودين فيها، ومن بعد غادي ندوزو لعند صديقتنا سعاد ونشوفوا شنو موجده لينا في الفقره ديالها مي ميرفيو دوا. برافو فنكوش. وكنختموا اصدقائي بالانشوده ديال الاسبوع واللي هي الويت جونتي الويت. حفظتيها فنكوش ولا مازال؟ حتى كله بصح برافو عليك. وحتى الاصدقاء ديالنا غادي يكونوا بداو كيحفظوها، واللي ما حفظهاش ماشي مشكل، فاحنا مازال معكم طيله الاسبوع باش نحفظوها مزيان وتغنيوها حتى نتوما معنا ومع فنكوش. اش يا صديقتي سونيا؟ نعم فنكوش. نشوفك واش فايقه اليوم ولا لا؟ علاش انا فايقه؟ عندي لك واحد اللغز واعر. وانا فايقه، ولكن نقدر نجاوب عليه نقدر ما نجاوبش. لا خاصك تجاوبي لي. يلا فنكوش قول لي. وانتم اصدقائي ركزوا معايا. ما هو الشيء الذي يجري لكنه لا يمشي؟ ما هو الشيء الذي يجري ولكن لا يمشي؟ ها صعيبه شويه فنكوش. لا هو راه قريب لك دابا. قريب ليا؟ هو انت؟ لا هو انت اللي قريب ليا فنكوش. وفكري مزيان. فنكوش قلت لك باللي انا فايقه. يلا قولي لي دغيا. انه البحر. صديقتي سونيا. نعم فنكوش. قربتي بقى لك والو. لا نزيد نفكر شويه. لا لقيتها فنكوش. شنو هو؟ انا غادي نقول لك الجواب بطريقه غير مباشره. يلا. هي العطش يا فنكوش. فك العطش. خذي كاس ديال الماء. والجواب هو الماء. برافو عليك صديقتي سونيا. شكرا فنكوش، وشكرا على هاد الالغاز والنكيتات والاناشيد اللي كتجيب لنا ديما. ويلا صديقتي سونيا نبداو الحلقه ديالنا. واخا فنكوش هي الاولى. ودابا اصدقائي غادي نمشيو باش نتعرفوا على الصوره ديال اليوم والاختلافات اللي فيها. الله فنكوش، ما شفتيش الصوره؟ وزوينه. البحر ولا بيسين والوليدات كيعوموا. واو صديقتي سونيا، عرفتي انا كنت معاهم. شنو كنتي غديري فنكوش؟ اوبا فنكوش ولكن غدير هادشي غير بالعقل ياك؟ طبيعة الحال، حيت كيكونوا الوليدات الصغار كيعوموا وخاصنا نردوا ليهم البال. صافي صديقتي سونيا نولي نرد البال مزيان. شكرا يا فنكوش. اذا اصدقائي كيف ما كتشوفوا الصوره فيها بزاف ديال الاختلافات، انا وياكم وفنكوش غادي نتعرفوا على هاد الاختلافات ونلقاوهم كاملين بحال ديما. سعد فنكوش. سعد انا. يلا بدا فنكوش بدا. هذيك الشميسه مالها فنكوش؟ راهي خاصها شي حاجه. بصح فنكوش اذا هنايا عندها المثلث، ولكن هنا ما كاينش. وبرافو عليا. برافو عليك يا فنكوش. ودابا اصدقائي نوبتكم. دغيا لقيتوها، برافو عليكم. شفتها فنكوش؟ كاينه هنا هاد الدواره، ولكن هنا ما كاين والو. ودابا نوبتي. اليوم غادي نلعبوا مره فنكوش، مره الاصدقاء ديالنا، ومره انا. صافي. انا دغيا لقيتها اصدقائي. شنو؟ هنا كاينه هاد الوريضه، ولكن هنا ما كايناش. برافو عليك صديقتي سونيا. ودابا النوبه ديال صديقنا فنكوش. صديقتي سونيا، بما انك جبتي لي الوريضه
انا مشيت شفت ديك الشجره ايوا خاصها واحد الوريده تما. بصح فنكوش، فهنا في هاد الشجره عندنا هنا هاد الورقه، ولكن هنايا ما كايناش. ودابا اصدقائي ركزوا مزيان حيت نوبتكم، ومن بعد حتى انا غنركز مزيان حيت نوبتي. ايوا برافو عليا. علاش فنكوش برافو عليك؟ ما قلتيش لي برافو عليا ملي لقيت لك ديك الوريقه. واخا فنكوش برافو عليك وتبارك الله عليك وما عندي ما يتسالك. ايوا مزيان صافي بقيتي على خاطرك. صافي. اذا اصدقائي دابا نوبتكم، برافو عليكم. كيف كتشوفوا فنكوش هنا كاينين جوج صنيدلات، وهنا كاينه غير وحده ما عرفتش شكون خداها ليها. ما كاينش لا ياخذها لها. وفين هي؟ ما عرفت. ايوا كيفاش ما كاينش اللي غياخدها ليها وما عرفتيش؟ تقدر تكون واقيلا مخبيه ورا داك الباراسول. وما كاين والو فنكوش. شوف وما عرفت ما عرفت. صافي يا فنكوش، راه بغيت غير نشد فيك ونضحك معاك. نمت من دابا. نوبتي انا ترارارارا. لقيتها شنو هي؟ في لباس البحر ديال هاد البنيته الصغيره كاين واحد الدائره بيضاء، ولكن هنايا ما عندها والو. ياك. ايوا برافو عليا. ايوا برافو عليا. ايوا شجعني انت تعرف غير تقول لي انا. انت فنكوش ها دزنا الحلقه ديال الببغاء شحال هادي. مره كنبقى نتفكر وصافي. واخا وركز معايا ولقى دابا الاختلاف ديالك. يلا شفتي ديك المظله اللي تما؟ شمن وحده فنكوش؟ الخضره هادي هذيك فيها شي اختلاف. فيها واحد الضليل تما وما كاينش ليه. بان لكم اصدقائي، حتى انا بان ليا كتهضر على هذا فنكوش ياك؟ اييه. اذا هنايا اصدقائي كاين واحد خط بحال هكذا، ولكن هنايا ما كاينش. اصدقائي مازال باين لكم شي اختلاف؟ سالينا ايوا ولا باقي؟ برافو عليا. فنكوش ها صافي راه عرفناك ذكي، وعرفناك مركز، وعرفناك فايق ناشط. صافي ولكن انت اللي ولفتي ديما كتقول لي برافو عليك برافو فنكوش ولا فنكوش. صافي يا فنكوش، سمح لي انا اللي غلطه، وبرافو عليك يا فنكوش. ايوا شكرا. اصدقائي شنو بان لكم؟ مازال كاين شي اختلاف؟ برافو عليكم. شوف يا فنكوش، اصدقائي شافوا باللي فوق هاد الطبله كاين هنا واحد المثلجات، ولكن هنا ما كاين والو. وصافي راه سهله، داب مع الشمس. ها والكاس فينا وتوا داب مع الشمس. يلا فنكوش لقى الاختلاف ديالك نتايا. ما عرفتش. ما عرفتيش عاوتاني؟ شفتي يا فنكوش ما مركزش معايا حيت النوبه ديالي انا، والاختلاف راني لقيته. هاد البنيته شوف دايره هاد المقبض بالصفر ياك فنكوش، ولكن هنا ما دايراش. برافو عليك صديقتي سونيا. شكرا صديقي فنكوش. ودابا اصدقائي من بعد هاد الصوره اللي تعرفنا فيها على الاختلافات بالذكاء والتركيز ديالكم وحتى ديال صديقنا فنكوش، غادي ندوزو للفقره المواليه واللي هي فقرة الرياضي الصغير. فقره الحركه والنشاط، فقره الرياضي الصغير. يلا معنا. إذا أطفالنا، هذه الفقرة معروفة بالحركة والنشاط والألعاب والرقصات. كيف ما كتعرفوا البارح درنا هذيك اللعبة الزوينة ديال العوينات وديال الفم وكل حاجة نحطوها في بلاصتها، وكانت بالمساعدة ديال صديقي فنكوش. شكرا صديقتي سونيا. إذا اليوم كاين رياضة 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 رياضة. بلاتي نكمل مع الاصدقاء ديالنا اللعبه حيت بغيت نقول لهم كنتمنى ان يكونوا داروها في المنازل ديالهم. ودابا اصدقائي كيف ما كتشوفوا عاوتاني كيبانوا لكم هذوك المسارات ياك، وكيبان لكم جوج الاقراص وحده محطوطين فيها الاشكال، وكتسولوني على شنو هو هذا الزرق. شوفوا شنو عندي هنا، شفتوا؟ سونيا تخشي في الخرشه. فنكوش غادي نتخشى في الكيس، ولكن ماشي كامله وغادي نخشي راسي. لا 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 اصدقائي، غادي نخشي غير الجيلات ديالي. شفتي يا فنكوش؟ شفتي؟ غادي نديرو كيفاش غادي تلعبي وانتي مخشيه في داك الكيس؟ غادي نديرو بحال هكا فنكوش ياك، وغادي نركزو مزيان، وغادي نبداو نقزو، وغادي ندوزو على هاد المسارات بحال هكا، بحال كنديرو 8.
واخا فنكوش. واخا. وغادي نمشي لهداك القرص اللي فيه هذوك الاشكال، وغادي نهز واحد الشكل ونرجع عاوتاني بنفس المسار ونحطو فوق القرص، وهذا الشيء كامل وانا كنقص بحال هكذا. وعندك طيحي. لا ما غاديش نطيح فنكوش، ما تخافش. وردي البال. يلا مشينا فنكوش. مشينا. بلاتي شد هادشي مزيانه فنكوش. شجعك سونيا. اكيد غتشجعني يا فنكوش. يلا اصدقائي مستعدين؟ يلا علي سونيا علي. بام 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 علي بام سونيا بام. علي. اوبلا دغيا وصلتي. وحيت كنقز مزيانه فنكوش. انا خديت اصدقائي الشكل الاول وغادي نرجع من نفس المسار ونحطو في داك القرص الاخر. علي سونيا علي. علي بام. سونيا علي. علي أوبلا. سونيا علي. برافو عليك صديقتي سونيا. اجا فنكوش، واش خاصني نهز هذوك الاشكال كاملين؟ لا كزي كل وحده بوحدها. عرفت غادي نهز كل وحده بوحدها فنكوش، ولكن واش غادي نهز وحده ونجي نحطها ونهز الثانيه ونجي نحطها والثالثه ونجي نحطها وسالات اللعبه، ولا خاصني نهز هذوك كاملين؟ لا انت فهمتي واعره بزاف، خاصك تهزيهم كاملين. فنكوش؟ واحد جوج ثلاثه اربعه خمسه سته فنكوش. ماشي مشكل. فنكوش باغي فيا الخدمه اصدقائي. يلا سير. يلا لا تيش من سربيه فنكوش. يلا علي اصدقائي سونيا علي. علي سونيا علي. علي سونيا علي. طبلا الشكل الثاني. علي سونيا علي سونيا علي سونيا علي اوبلا سونيا. برافو ليك صديقتي ما سونيا. غاديش نهزو ما فنكوش غادي كاملين. تهزي راه الشكل الثالث دابا. فنكوش ها راه غنحيا ما نهزهمش كاملين. يلا سلمي سلمي. يلا يلا علي يلا سونيا علي. علي أوبلا. سونيا علي. الشكل الثالث. بام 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 بام. يب يب يب. برافو ليك صديقتي سونيا. فنكوش ها راه فاش غادي نساليو حتى انت غتلعب هاد اللعبه. غتكون انا وياك اللعبه. واخ ودابا علي سونيا علي سونيا. لعبه سهله هذه صديقتي سونيا. واحد جوج ثلاثة أربعة. إذا أصدقائي الشكل الرابع والأخير. لا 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 مازال. كاين ما زال فنكوش. ازيد هذوك الجوج. انت اللي بحال سخفتي وقيله. سخفت. وديري شهيق زفير. واخا استريحتي شويه. والله لا فنكوش هاد الشهيق زفير كيعاون بزاف. ايوا سيري جيبي هذوك الجوج اللي بقاو. واخا فنكوش زعما كتحداني. واخا فنكوش. برافو ليك إذن صديقتي سونيا. أصدقائي الشكل ما قبل الأخير. صديقتنا سونيا ولات كتسمع الهضره بعدا. واخا فنكوش انا راه كنسمع الهضره غير على قبل الاصدقاء ديالنا، ماشي على قبلي. وعلى قبلك حتى انت. يلا علي سونيا علي. والشكل الاخير. والقرص الاخير. برافو ليك صديقتي سونيا. ما بقاش بزاف وتنتهي اللعبه ديالنا. فنكوش فين هما التشجيعات ديالك؟ راه علي ساليت. سونيا. برافو ليك صديقتي سونيا. شكرا فنكوش. يلا ارتاحي لك شويه وديري شويه شهيق زفير. واخا صديقتي سونيا نعم فنكوش. كاع ما سولتك واحد السؤال من الاول. شنو هو؟ علاش جمعتي شعرك؟ فنكوش عرفتي نفس الملاحظه اللي داروا الاصدقاء ديالنا، وكيف ما كتشوفوا اللعبه كان خاصني نقص فيها بزاف وكان خاصني نركز فيها، كنت نخاف نطيح، كان ضروري خاصني نجمع شعري باش ما يبقاش يبرزطني. هكذا. فهمتي دابا؟ برافو عليك صديقتي سونيا، ولكن راجعك زوين بحال هكا. شكرا فنكوش. ودابا اصدقائي كنتمنى انكم حتى نتوما تلعبوا هاد اللعبه في المنازل ديالكم، ولكن ما تكونوش بوحديتكم، ضروري يكون معكم خوكم ولا اختكم ولا ماماكم ولا باباكم، المهم شي واحد كبر منكم اللي وقف معكم باش تلعبوا اللعبه. ودابا كيف ما كتعرفوا وصلنا للفقره اللي غادي نسافروا فيها مجموعين، وهي صيفية أطفالنا مع صديقتنا سلوى. لأنهم هم يحبون أطفالنا. فنكوش شفت سلوى كاع ما كاينه مع علي وإكرام والأطفال، ما عرفتهاش زعما فين مشات. والله الا بصح حتى انا ما بانتش ليا. سونيا ها هي كوكو سلوى. كوكو سونيا، كوكو فنكوش، كوكو أصدقائي، لاباس عليكم؟ والله لا سلوى تخلعنا عليك بلي ما شفناكش مع علي وإكرام.
علي واكرام عرفتي كانوا معايا شويه ما لقيتهمش حدايا. اصلا هاد المنطقه كتخليك تنسى كلشي. ايوا انا راه بانوا لي عارفين فين غاديين. حتى انا راني عارفه سونيا وغادي نديكم معايا، غير هو راه باينه غادي يكونوا سبقونا. سلوى فانكوش مالك؟ ما قلتي لينا والو اليوم، فين راكي وشنو غادي ديري؟ هي شي مغامره جديده هذه. غادي نقول لك. ايوا سيدي اليوم هو الثاني لينا في منطقه ويركان، وبالضبط مع اطفال وحده الدوار البور. هاد المنطقه فيها بزاف ما يتشاف، ومازال غادي نكتشفوها مع اصدقائنا ونعرفوا عليها بزاف ديال المميزات. اما اليوم فعندنا واحد المغامره زوينه، مغامره فيها الحماس والتحدي وبزاف د الحوايج، فيها كلشي. والله الا شوقتينا معاك اليوم سلوى، بغيت نعرف شنو غادي ديروا اليوم. شوف فانكوش، انا غادي ندير معاك واحد التحدي باش نشوفك بعدا واش كتركز معايا. صافي انا نسولك وانت غادي تجاوبني. واخا. يلا ولا فانكوش، البارح شنو شفنا مع اصدقائنا؟ البارح تعلمنا نصايبو التنورت مع لاله زهره. برافو عليك فانكوش، راك كتركز. وهاد التنورت شنو كناكلو به؟ كناكلو مع املو وفخوماج والكونفيتور. صافي فانكوش، اذا زدتي قلتي شي حاجه اخرى راك غادي تخسر ليا المفاجاه ديالي. وشوف انت خليك دابا مركز معايا صافي، وما تمشيش تلعب فانكوش. انا غنمشي عند الاصدقاء ديالي صافي. يلا واحد جوج رجع. يلا كلشي رجع بلاصتو. واحد زوج. اجي فين مشيتو خليتوني؟ ولقيناك تالفه وخلينا. حنا كنا كنخليو ما عرفناكش امتى تلفتي علينا. ولكن صافي ماشي مشكل. اصلا سونيا هي اللي قالت لي فين مشيتو، ما كل راني بقيت تالفه. اكرام جو نديروا لاصدقائنا شي نشاط رياضي باش يفيقوا معنا، وخا بان لي راه فايقين. انا بان لي البلاصه زوينه والجو زوين، ندير لهم شي رقصه. شكون بان لكم؟ وسولهم اش بان لكم نديروا شي رقصه؟ اللي بغى رقصه يهز يديه نشوف. انت مالك بغاتي ياك هز يديك؟ مالك بغيتي الرقصه؟ صافي مالك يلا. غادي تشارك معنا. صافي يلا نبداو. يلا كلشي اولي اولي. يلا كلشي هز يديه كلشي هز يديه. يلا هكا يدينا الفوق نجبدو مزيان. يلا هكا عاود. يلا كلشي لتحت. زربها شويه عادي. ناسين. يلا كلشي تحرك كلشي ضرب راسك كلشي. يلا اجي عندي دور انا وياك. يلا كلشي بلاصتو كلشي بلاصتو. يلا هكا يلا عاود هنا بلاصتنا. كلشي دور. يلا لقمان يلا نقلب الجهه الاخرى. يلا كلشي بلاصتو كلشي. يلا كرة نحطوها في الارض. يلا نضربوها واخا. عاود كلشي يضرب. طلقوا رجلينا. يلا اسمع. هاكا بول هاكا دونسي هاكا طافي لي مان رجلينا هكا طفي لي بيي هاكا طافي لي مان هكا طفي لي مان هاكا طافي لي بيي. هاكا يلا
كلشي لتحت. يلا دخل باش ندير السطور. يلا غنديروا لك جيب معايا جيب معايا. يلا اروح. برافو. يلا سكور سكور. برافو. السلام عليكم الوليدات ديالنا. السلام عليكم الوليدات ديالنا. تبارك الله عليكم راكم ناشطين. تبارك الله عليك السي عمر دغيا دابا شتي معنا راه سمعت الموسيقى من الفوق وجيت نشوف اش كاين. هكاك شكرا. قولوا السلام عليكم السي عمر. راه وليدات ديال ويركان ديما كيكونوا ناشطين. ضروري. تبارك الله عليكم. فراسكم السي عمر موجد لكم واحد المفاجأة. لا شكون اللي عزيز عليه المفاجآت؟ ولا السي عمر موجد لكم واحد المفاجأة بنينة. واحد المفاجأة غزالة وزويونة. ولا السي عمر بلا ما نحرقوا لهم المراحل نمشيو نكتشفوا معنا المفاجأة ديك الساعة نيشان. نمشيو نكتشفوا المفاجأة. يلا يلا كلشي. يلا نبقاو ناشطين. الله يبارك فيك السي عمر. اي ناشطين. مرحبا بالوليدات ديالنا. بلاتي راه مازالين جايين. اجي. شكون اللي يقول لي شنو غادي نصايبوا اليوم؟ أنا شنو؟ طاجين. وانتي؟ شنو غادي نصايبوا؟ أنا وانتي؟ طاجين. تبارك الله عليهم. ولكن قبل ما نبداو عندي لهم واحد المفاجأة. الشاف لقمان. شاف امل. شنو الشاف امل؟ الوليدات بلاتي كاع ما قلتوا للشيف عمر شكرا على المفاجأة. شكرا. مرحبا بكم عندنا. مرحبا. الوليدات ديالنا عزيز عليهم الطاجين. ديما كياكلوا الطاجين بالخضره واللحم ديال المعزه. مرحبا. اذا شكون اللي فيكم بغى يصايب الطاجين؟ صافي دابا غتقسموا المجموعات وكل مجموعه غادي تصايب الطاجين ديالها. دابا كل مجموعه غادي تصاوب الطاجين ديالها. نبداو. هي البصله هي الاولى. دابا غنبداو بالمارينيو. يلا سمعوا الشيف عمر باش يوريكم. غادي نمارينيو اللحم. غنديرو شويه الزيت العود. هاك دير شويه. شد. احنا نديرو اللحم. يلا دير هنا. يلا شوفوا لقمان كي كيدير باش نتوما ديروا في الدور ديالكم. ومن بعد كنديرو الزيت الروميه. شويه الزيت الروميه. وي كطلع زوينه. غتقسم لهم اللحيمات الشيف عمر حيت كاينين جوج مجموعات. يلا شكون اللي يشد معايا عاوتاني ندير الزويته. اجي عندي. يلا لقمان انت غتخدم نيشان مع الشيف عمر انا ولا درت غتخدم الزيت. بوحديتك؟ نتوما ثلاثه. يلا دير بعدا الكمامه ديالك. نتوما ثلاثه. يلا انت تخدم مع الشيف عمر. لقمان غيخدم معايا. صافي. اذا الشيف عمر دابا غتورينا العطريه اللي غادي تستعملها في الطاجين. كما كنشوفوا عندنا الملحه. عندكم الملحه. وريوني الملحه. وريوني. يلا وريو الملحه. الله يعطيكم الصحه. هي وريها لي. يلا حطها. عندنا التحميره. التحميره. لا التحميره. هاي التحميره. هاي التحميره. هاي حمراء اصلا جايه من تحميره حمراء. عندنا الابزار. الابزار فين هو؟ الابزار. ها هو. لا هذا؟ شوف ما كيشبهش ليه. فين هو؟ ها هو الابزار. عندنا سكنجبير. ها هو سكينجبير. سكينجبير ها هو. عندنا قرقوم. ها هو خرقوم. شوفي ها هو مالك. ها هو صافي. مازال ما درنا والو. مالك مازال في سكينجبير. عندنا قزبور ومعدنوس مخلط. عندكم حتى نتوما راه هو كما كتشوفوا. كاع عندنا قزبر ومعدنوس. ها هو. ها هو جانا نخدموا حنا مع الشيف. عندنا الثومه. عندنا بصله مشلطه مزيان. هاي بصله. ها هي. وعندنا بصيله كما كتشوفوا مشلطه حتى هي ولكن ماشي بزاف. دابا غنبداو بلا ماريناد ديال اللحم. غادي نديرو لي زيبيس كما كتشوفوا. شكون عزيز عليه اللحم؟ انا صافي. علاش صحاحي انتو تاكلوا اللحم خصوصا ديال المعزه كتكون عزيزه عليكم. انت أنا كنا ناكل الراس ديالو. دابا غناخذوا عاش. تبارك الله عليك. أنا
ها هو غادي يعطينا مالك صافي. هكا مالك. ها هو لقمه أنا راه غادي ولقمة. يخدم معاك راه باغي يولي شاف حتى هو. غندير شويه الملحه، شويه المليحه. شويه الملحه. يلا خدمي معايا، ديري شويه الملحه، ديري شويه الملحه. دابا عطيه هنا. هو ديال المره الجايه. هنا في لا الحلقة. مره انت مره هو هكا. طاجين ديالكم بجوج. ودابا نمشيو للتحميره حتى هي، نديرو شويه. هكا ديال بركة درنا مليحة. التحميره ما حراش، لا بدينا أنا حارة. هذيك السودانيه. هادي ما حراش. لقمه ندير شويه، خدم. شوف ندير التحمير. لا صافي درت التحميره صافي. صافي. هاك دير التحمير. ندير شويه الابزار. عطيه له هو شويه. دير شوية د الابزار. ها هو اللي بزاف شوف. هو الابزار. شويه ديري. ندير شويه. قرقوم انا درت قرقوم. انا ما هنا نزيد. باقي ما درتيش. حنا درنا الخرقوم. حنا درنا قرقوم. يلا نديرو شويه. الشاف عمر لقمان زادك واحد شويه د البزار قبيله. غيجي حاره لقمان. هكا. زاد لك هي شويه ماشي مشكل. شنو المرحله اللي كتجي منها؟ المرحله الثانيه راه غتجي المارينيو اللحم في هاد لي زيبيس. تدخل فيها العطريه بزاف. تدخل فيها. كاين اللي كيديرها 15 دقيقه كيخليها، كاين اللي كيخليها في لي زيبيس ديالها كتبات كاع بالسلوفان على حسب. دابا راه كما كتشوفوا راه غسلنا يدينا اييه قبل ما نبداو. دابا غنمارينيو هي نتوما مالك، برافو عليك. غنمارينيو اللحم. يلا غنديروها. نخلط معايا اللحم. إكرام خلطوا شويه والاصدقاء يخلطوا شويه. خلطوا يلا خلط علي عادي. ولا يخلطوا مع الشاف عمر نخلطوا مع الشيف عمر. صافي. ها هما غيخلطوا معاه. يلا نخلطوا. زيدي اجي خلط. بابا يا كيرا مالك كتدخل التوابل في اللحم. اجي معنا خلط معاهم. اي علاش وباقي مالك كيزيد خلي في صديق الابزار. هو ديالنا اجا بابا جيت انت خلط معاهم اللحم. عندك حويجات خليو يخلط كمان اللحم هو. عندك شقيت الحوايج كيخليه كما يخليو يدي كنشوفوا داك. دابا راه لي زيبيس ديالنا راه شربها اللحم. دابا غنمشيو نزيدو شويه الزيت العود في ضروري الطاجين. الزيت كطلع حيت الجماعه زوين. قبيله درتها مع آه. اللحم. نزيدو شويه الزيت العود كطلع زوينه. راه الزيت العود ديال البلاد ديال ويركان نيت. ولكن ما غاديش نسبقوا اللحم دابا. لا قال لنا البصله مالك. غنديرو البصله مالك. مالك فايته بك مصيبه طاجين وانا ما فراسيش. قولي فايته صايبتي طاجين. طاجين ديال مالك غيطلع زوين على ديالك. اذا الشاف عمر من بعد ما خلينا الطواجن فوق المجمر ياك فوق المجمر. باش يتشحر اللحم اللي فيه مع البصله. شنو المرحله اللي غادي نديرو دابا؟ غنديزو الخضر ان شاء الله. هكاك كنقيمها هذيك كنديرو ليها بحال هكا. اذا الشاف عمر من بعد ما تقلى اللحم ديالنا مع البصيله في الطويجنات ديالكم وديال الوليدات الصغار، شنو المرحله الجايه اللي غادي نديرو؟ غنديزو المرحله ديال الخضره نحطوها في الطاجين اللي لقيت انا وعلي واكرام. هي كان اللي لقينا حنايا. واللوبيا اللي نبقاو الشيفان ديالنا. هي شاف عمر واش عندكم خضره اللي مخصصه لهاد الطاجين الشلحاوي ولا اي خضره تديروها؟ كنديرو البطاطا، كنديرو خيزو، اللوبيا، القرعه. دابا الطاجين ديالكم خاص يكون فيه هاد الخضرات كاملين. كتكون الخضره مخلطه. لقمان ودابا غنبداو باللوبيا اللي نلقاو اصدقاؤنا. عطي الريان شويه. داكشي علاش كنسبقوها حيت كتشد الطياب. داكشي علاش لا مالك درتي بزاف خليلو. كنستفوها بحال هكا. خيزو انا مالك. من اللوبيا عطيني حتى انا نستف. نزيد صافي ديري شويه. من بعد كنديرو مطيشه ديالنا اللي قطعناها من قبل. كنديروها بحال هكا. هو اللي عطيك انا. نعطيك انا. بلاشي بحال هكا. زيد.
دابا كما كتشوفوا راه الطويجنات ديالنا واجدين. ولكن بلاتي الشيف عمر بعدا تبارك الله عليكم على الطويجنات راه من الريحه عاطيه بنينه. مرحبا الله يعطيك. وكيف ما وجدتي لهم مفاجاه حتى انا موجده لهم واحد المفاجاه. ساينو ها هي المفاجاه ديالي. هذا تنور تصايباتو لنا البارح لاله زهره. شكون اللي قال لاله زهره؟ انا. وهي صايبات لنا خبيز باش ناكلوا هاد الطاجين البنين. شكون اللي باغي يذوق الطاجين؟ صافي. شكون اللي كيظن انه صايب الطاجين ديالو هو اللي زوين؟ لقمان اللي صايب طاجين زوين. كنفرق عليهم الشيف عمر. اييه. ايوا اصدقائي راه اليوم صافي النهار ديالنا ساهله صافي، ولكن راه مازال غادي نتلاقاو. سيروا ارتاحوا وجدوا لي راسكم مزيان صافي. اصدقائنا الحلقه ديال اليوم سالات، ولكن مغامرتنا مازال مستمره ومازال عندنا لكم العديد من المفاجآت. كذلك مازال غادي نقضيو اوقات ممتعه طيله هذا الاسبوع مع اطفال منطقه ويرغان. خليكم معنا. باي. شكرا سلوى على هذه الفقره الجميله ديال صيفيات اطفالنا اللي كنكتشفوا فيها بزاف ديال الحوايج، منها المناظر الخلابه ديال مغربنا، وكنستافدوا وكنتعلموا بزاف من الانشطه اللي كديروا. وما نساوش فنكوش داك الطويجين شحال باين بنين. شحال بنين. وصافي منين نخرجوا تصوب لينا شي طاجينه فنكوش. انا اييه انت. واخا. Et maintenant mes chers enfants, on passe à la rubrique Mes merveilleux doigts avec notre ami Souad. Bonjour Souad. Bonjour Sonia. Comment vas-tu? Je vais très bien et toi ma chérie? Très bien, merci. Alors Souad, dis-moi, qu'est-ce que tu as préparé aujourd'hui? Pour les enfants? Non Souad, je parle de Fenkouch. Ah oui, de Fenkouch. Sonia, écoute, aujourd'hui je n'ai pas ramené de devinette. Par contre, Fenkouch, connais-tu l'arc-en-ciel? Oh, bien sûr. Ah d'accord. Ah, tu connais les couleurs de l'arc-en-ciel? Il y en a combien? Les 7 couleurs. Oui, bravo. Tu veux qu'on les restitue ensemble? Oui, vas-y Souad. Alors, le violet, Le violet, l'indigo, l'indigo, le bleu, le vert, le jaune, l'orange l'orange, et le rouge. le rouge. Bravo Fenkouch, excellent travail. Alors les enfants, aujourd'hui dans notre atelier Mes merveilleux doigts, nous allons apprendre à faire un arc-en-ciel avec du papier crépant. Suivez-moi. Mes amours, bienvenue dans notre atelier de bricolage, Mes merveilleux doigts. Alors, aujourd'hui, nous allons apprendre à faire un arc-en-ciel. Alors, pour réaliser mon arc-en-ciel, j'aurai besoin du papier crépant de différentes couleurs, du papier cansant bleu ciel ou bleu clair, un gabarit pour faire mon arc-en-ciel. Sinon, si vous n'avez pas d'imprimante chez vous, vous pouvez le dessiner avec un stylo feutre noir ou même un crayon. C'est facile à faire. Vous allez dessiner des arcs et puis vous allez placer au pied de vos arcs des nuages. Très bien, j'aurai besoin d'un ciseau pour faire le découpage de mon gabarit et une colle et du coton pour faire des nuages. Donc je commence par le découpage de mon gabarit. Très bien, à l'aide d'une paire de ciseaux. Voilà. Les enfants, connaissez-vous les couleurs de l'arc-en-ciel? Oui, on va les restituer ensemble, comme toujours. Alors, le violet, l'indigo. Ah, attention les enfants, selon l'ordre des couleurs de l'arc-en-ciel, d'accord? Qu'est-ce qu'on a dit? Le violet, l'indigo, le bleu, le vert, le jaune, l'orange et le rouge. Vous êtes magnifiques.
Pour qu'un arc-en-ciel puisse apparaître, on a besoin de 2 ingrédients essentiels. Allez les enfants, je vous laisse réfléchir un petit moment. Oui, pour trouver les 2 ingrédients. C'est le soleil et... Je peux vous aider, ça commence par un P. Oui, L, U, I et E. La pluie. Très très bien les enfants. Donc pour qu'un arc-en-ciel puisse apparaître, on a besoin du soleil et de la pluie. Voilà les enfants, j'ai terminé de faire le découpage de mon gabarit. Et comme toujours, les chutes enlégées dans la poubelle. Voilà, je prends ma colle et j'essaye de fixer le gabarit de mon arc-en-ciel sur mon papier canson bleu clair ou bleu ciel. Très bien, voilà. Donc, mes amours, maintenant, je vais prendre de petits morceaux de mon papier crépin, les rouler entre les mains afin d'obtenir de petites boulettes multicolores. Voilà, comme ça. Les enfants, la dernière fois, je vous ai pas terminé l'histoire du chaperon rouge. Très bien. Oui, alors, on s'est arrêté où exactement? Oui, merci de me l'avoir rappelé. Quand le chaperon rouge arriva chez grand-mère et frappa à la porte. Et qui c'est qui l'a répondu? Le méchant loup. Bravo les enfants. Alors, le petit chaperon rouge entra à la maison et s'approcha du lit. Elle était tellement étonnée de voir sa grand-mère qui ne ressemblait absolument pas à ce qu'elle a connu. Elle s'exclama: « Oh, grand-mère, que tu as de grands bras !» Le loup lui répondit avec sa voix rusée: « C'est pour mieux t'embrasser, mon enfant. »« Oh, grand-mère, que tu as de longues oreilles. »« C'est pour mieux t'entendre, mon enfant. »« Oh, grand-mère, que tu as de grands yeux. »« C'est pour mieux te voir, mon enfant. »« Oh, grand-mère, que tu as de grandes dents. »« C'est pour mieux te manger, mon enfant. » Le loup sauta sur le petit chaperon rouge et l'avala d'une bouchée. Heureusement, un chasseur passa devant la fenêtre et assista à la scène. Le chasseur entra dans la maison et prit le loup par les pattes, le secoua très très fort. Le loup cracha le petit chaperon rouge et la grand-mère. Grand-mère et petit chaperon rouge, heureuses d'être sauvées, remercièrent le chasseur et partagèrent la galette avec lui. Mais quant au petit chaperon rouge, elle s'est promis de ne plus désobéir à sa maman. Alors les enfants, je vais vous montrer comment faire une dernière boulette. Et je vais prendre mon bol là où j'ai déjà préparé mes boulettes avant de venir ici. Et voilà, un petit bol multicolore. Les enfants, je vais étaler de la colle sur mon arc-en-ciel afin de faciliter la tâche du collage. Très bien, donc voilà, c'est bon. Je vais commencer à placer mes boulettes selon l'ordre des couleurs de l'arc-en-ciel. Donc on a dit on commence par le violet.
Voilà. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Voilà. Et je vais rajouter une dernière boulette. On a dit 8. Et après 8, 9. Excellent travail, les enfants. Et là, après le violet, l'indigo. Très bien. Alors, 1. Vous savez, il y a certaines personnes qui ne font pas la différence entre le violet et l'indigo. 2. 3. Oups, il en reste plus. Je prends mon papier crépant indigo et je vais rajouter quelques boulettes. On a compté combien? Oui, 4, 5, 6, 7, 8. Trouvez que c'est suffisant? Ben, je vais essayer quand même de rajouter une petite boulette. Et 9. Très bien. Et là, après l'indigo, on a le bleu. Très bien, les enfants. Allez, comptons ensemble. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, c'est largement suffisant. Après le bleu, le vert. Très bien. Allez, toujours. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 et 12. Après le vert, le jaune. Très bien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 et 13. Après le jaune, l'orange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 et 17. 17 boulettes orange. Et après l'orange, le rouge. Très bien, les enfants. Alors, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Les enfants, il y a une ancienne légende qui dit que au pied
de l'arc-en-ciel, il y a un trésor, mais un trésor difficilement trouvable, voire même impossible. Oui. Voilà les enfants, j'ai presque terminé mon arc-en-ciel. Oups, je l'ai fait tomber ma boulette. Voilà. Je continue. Après, pour finaliser mon arc-en-ciel, il faut juste placer des nuages. Je vais prendre un peu de coton et l'éparpiller partout sur mon gabarit pour former les nuages. Très bien, voilà. Et voilà mes amours, j'ai fini mon arc-en-ciel. J'espère que vous le réalisez aussi chez vous. Mes amours, notre atelier touche à sa fin. On se retrouve dans le prochain et amusez-vous bien. Bisous bisous. Ciao ciao. Merci beaucoup Souad pour ce joli tableau et on se retrouve jeudi. أطفالنا أنا وفنكوش ما كرهناش نبقاو معكم النهار كامل، نبقاو نديرو معكم الأنشطة والفقرات وكاع داكشي اللي كيعجبكم وكيعجبنا، ولكن هذا هو توقيت ديال البرنامج. ومن بعد أصدقائي باش كنختموا الحلقة بالأنشودة اللي كنتمنى تكونوا حفظتوها، وكيف ما قلت لكم البارح اللي مازال ما حفظهاش ماشي مشكل، باقي لكم الأربعاء والخميس والجمعة واليوم حتى هو غادي نغنيوها كاملين. يلا هو معنا. Alouette, gentille alouette, alouette, je te pleumerai. برافو فنكوش.